بحثا عن استثمار المجتهد، سينصف من يقدم افضل ما عنده. كره من محسن متولي في منطقه الجزاء، ابتعاد للامام لكن التدخل من مذكور محمد علي بمعمر، محمد علي، لكن الياس رسمي يحافظ على الرسميه والثقه. كرة نحو سفيان رحيمي للأمام، سفيان رحيمي لكن تعامل ذكي من طرف مذكور لحفيظي للأمام. الرجاء يبحث عن بناء الثقة في الدقيقة الأولى في منطقة الجزاء لكن مبعدة. تتحول الرجاوية، محسن متولي، محسن متولي للأمام. كرة رجاوية، عبد الإله حفيظي، الانطلاقة تسدد لكن بعيدا عن مرمى اتحاد طنجة في الدقيقة الأولى من المباراة. حافظي من الجهة اليسرى، الرجاوي من سكحان في منطقة الجزاء. بن مالونغو، بن مالونغو الأول في المباراة للرجاء للكونغولي بن مالونغو بكرة عرضية السادة من سكحان. سكحان يبرر كرة الهدف الأول في هذه المباراة. تتغير النتيجة، تصبح هدف لصفر في الدقيقة 16 من مباراة اتحاد طنجة ورجاء هنا في طنجة. بن مالونغو في قمة السعادة، هذه عادته، هذه عادته ما اشتراهاش لأنه عنده حس هدفي. كان وسط ثلاث مدافعين في الكرة الماضية. الإعادة لما حدث بالضبط، التمريرة من سكحان. بن مالونغو شوف مع منطقة الجزاء. رحيمي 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 والثاني يا سادة. رحيمي لم يكن رحيما، لم يكن رحيما في الكرة الماضية. شوف طريقة التعامل مع الهجمة المضادة، شوف طريقة التعامل مع الكرة الأخيرة. شوف رحيمي وقدرات رحيمي الذي يصل بالرجاء لبلوغ الهدف الثاني في هذه المباراة. هدف جميل وجميل جدا من قدم أفضل لاعب في الشان، هداف الشان، لاعب المنتخب الوطني. في قمة السعادة، هي الابتسامة اللي يخفي وراءها طريقة تدبير ممتازة جدا للكرة الماضية. شوف رحيمي ابدا الهجمة، مشى بالكرة من الطرف الأيسر، التوغل في منطقة الجزاء. كانت عنده إمكانيات التمرير لواحد من رفاقه لكن فضل أنه يلعب لوحده بنفسه، ليه وعليه، عنده اللي عليه وعنده اللي عليه في الكرة الماضية. رحيمي العرجون، والكرة تتحول نحو المرمى. 2-0 لمصلحة الرجاء في الجولة الأولى. من الطرف الأيسر عبد الإله حفيظي، حفيظي الكنترول، توزيع المهام من عمر، يعيد الكرة لإلياس الحداد. الحداد سفير مغاربة الإريديفيزي في البطولة الوطنية. الكنترول عبد الإله حفيظي، عبد الإله حفيظي في منطقة الجزاء. المتابعة من رحيمي لكن أقرب طرح، كان بعد نظر، كانت عنده رؤية جيدة للكرة الأخيرة عبد الإله حفيظي لكن تدخل طريق الطرح. أيوب الجر، محسن متولي للأمام، لرحيمي للأمام، حفيظي القادم من الطرف الأيسر في منطقة الجزاء. رجاوية لكن التغطية من كوناتي. كوناتي تحمل الطرف الأيمن من الشيبي في القائمة الثانية. إمكانية للاتحاد مرة ثانية لكن تدخل أنس سنيتي. اختبار قوي لاتحاد طنجة في الجولة الثانية وتدخل الحارس أنس سنيتي. تظهر الجرأة الطنجاوية في الكرة الماضية. كرة من أنس زنيتي، زنيتي أنس، كرة للأمام نحو سفيان رحيمي. الجولة الثانية لا ترحم. بن مالونغو نحو الوردي لعبد الإله حفيظي، من الجهة اليسرى حفيظي يستنى الدعم. كرة مشات في القائمة الثاني لكن لم يلحق بالكرة الأخيرة عبد الإله أو محسن متولي. تتحول الكرة من إعادة لكرة اتحاد طنجة. عمل كبير من الشيبي، يلعب كرته في القائمة الثاني. المتابعة الطنجاوية في منطقة الجزاء، التسديدة الأولى والثانية وتضييع الكرة لاتحاد طنجة في هذه المباراة. مروان الهدودي وأكسيل مايي، أكسيل مايي
يتحصل على ضربة خطأ هجومي في خط الوسط، الشيء اللي كان غايب في الجولة الأولى من المباراة، وهو من انتبه له إدريس الرباط يعطي تعليمات ربما لكل من نعمان عرب وتوفيق جروتين لكي يتكفل بصناعة اللعب في الجولة الثانية. كرة ثابتة لاتحاد طنجة، بن عمر ممتاز جدا في تسديد الكرات الثابتة مع الشيبي. من سيتكفل بتسديد كرة ثابتة في هذا الزمان في هذا المكان؟ أعين بن عمر. يتمنى لا تخطئ وجهة المرمى، وجهة زميله السابق أنس زنيتي. لعب معا للمغرب الفاسي ولرجاء، واليوم تشاء الأقدار أن يتواجه في كرة ثابتة. بن عمر وزنيتي، كرة ثابتة لاتحاد طنجة. بن عمر يسدد وتدخل دفاع رجاء لإبعاد الخطر. كرة مبعدة مباشرة للحارس طارق أتاح، أتاح للاتحاد. استلام الكرة من طريق الستي، الستي للأمام نحو الشيبي. تغطية من سكحان، كرة في تماس. الشيبي نحو أكسل مايي في منطقة الجزاء الجابوني. مايي خطير. كرة ممتازة جدا، ابعاد الخطر في آخر لحظة من مروان الهدودي. أكسل مايي الفرد الجابوني الذي يتحول إلى هجوم أكثر خطورة في الجولة الثانية. ضربة زاوية لاتحاد طنجة، كرة لاتحاد طنجة في منطقة الجزاء مبعدة من عمر رجول، تتحول لبين مالونغو. السلام عبد الإله حفيدي، نقل الخطورة لبين لمالونغو. والهدف الثالث في المباراة. أي طريقة تدبير هذه للهجمة المرتدة، أي إبداع عادل الكونغولي بين مالونغو، يقطع المسافات في الكرة الماضية مهديا رجاء هدف ثالث. تدبير ممتاز جدا للكرة الثابتة للكونتر اتاك. بين مالونغو يتمكن من تسجيل الهدف الثالث في الجولة الثانية. تصبح النتيجة 3-0. هنا الإعادة لما حدث لكرة تتهادى نحو قدم بين مالونغو. جرأة بين مالونغو، الحس التهديفي الراقي لبين مالونغو هو الإبداع والختام. وأي ختم مسك الختام والعبرة بالخواتيم في الكرة الماضية للكونغولي بين مالونغو. هدف ثالث. تصبح النتيجة يا سادة هنا في طنجة 3-0. الإعادة من مختلف الزوايا ما حدث لما كان اتحاد طنجة قريب من بلوغ الهدف الأول في الجولة الثانية. جاء هدف بين مالونغو ليعيد كل شيء إلى نقطة البداية، يخلي رجاء متفوق 3-0، يخلي رجاء ربما يتعامل مع الجولة الثانية ما يتناسب مع طموحات مباراة اليوم. كرة من جرفي، الشيبي لاتحاد طنجة، كرة للأمام في منطقة الجزاء. استخلاص الكرة، التحول من جرفي والتدخل من دفاع رجاء. زكريا الوردي، تتحول سفيان رحيمي لبين مالونغو. كرة في التماس. بين مالونغو يبحث على أن يكون على رأس قائمة الهدافين في بطولة هذه السنة. قلت لكم أن الحصيلة التهديفية للهدف ستكون مختلفة كثيرا في هذا الموسم. صراع سيكون كبير جدا بين نخبة من أبرز مهاجمي البطولة الوطنية. كرة رجوية من الطرف الأيمن، وأحسن ما تولي رجاء اليوم أفضل بكثير من المباريات السابقة في البطولة، بالخصوص أمام النهضة بركان. الشيبي في منطقة الجزاء وتدخل الحارس أناس زنيتي عكس الهجمة من الطرف الأيمن، لكن أقرب للاتحاد. ميال محتل المركز الثالث 11 الهدف. في حوار مع عبد الصمد رفيق ربما. تدخل زكريا، كرة من هذه المعزوفة في منطقة الجزاء، والتدخل المميز جدا من سفيان للأمام، لم يكن أمام المدافع إلا جوية في منطقة الجزاء. في القائمة الثاني ممتازة جدا. رحيمي الذي كان حاضرا في المباراة الودية الثانية أمام بوركينا فاسو، المباراة الثانية للفريق الوطني. الإعادة للهدف الرجاوي من القدم عبد الإله حفيدي، كان صاحب الاسيست لبين مالونغو ليتمكن من تسجيل الهدف الثالث للرجاء. كرة ثابتة، سفيان رحيمي مصاب،
وسيعود لاستئناف المباراة رفقة زملاء رفيق. يسدد ممتازة جدا، تتحول كرة ضربة زاوية. رحيمي الذي غادر المباراة متأثرا شيئا ما. هذا التحول طنجاوي، أبناء طنجة يبحثون عن الأول في مباراة اليوم. المراوغة والتوغل والتسديد، وتتحول كرة ضربة زاوية. تدخف هنا الإعادة للمراوغة الأولى والثانية والتسديدة وتدخل ناس في ضربة زاوية.